وصحوا البنات اليوم بنشاط وطاقة إيجابية. أخذوا قهوتهم وراحوا على الشاطئ وبدأوا يخططون لرحلة غوص في مرمر. بموت خاصة بنط في الموية. مرة حر. لو زينب بسرعة جات على الأقل نقدر على طول نطلع أيوة على البوت ونبدل أحتاج هذه نفسنا. البرودة، عرفتي؟ كوفي مع جو حار صراحة كومبينيشن. حطي فيها ثلج. كولد برو. إيه كولد برو اسمه كذا كولد برو نسكافيه. يا رب زينب تيجي اليوم وبكرة. فوق كل هذا التأخير زينة تقول لا تدقوا جرس، لا تتصلوا علي، لا تدقوا علي جوال، لا ترسلوا لي مسج. وكيف نصحيكي؟ إيه خلاص لا ما شاء الله مروقة وسيبتنا. ايش هذا؟ انت ايش هذا؟ ما عندكم اكثر من كذا شويه؟ ترى 6 الصباح ما هو بدري يعتبر في 6 عالم الغوص. الصباح. انت مستوعب الساعة كم؟ طلع بجوالك شوف الساعة. قلبي بيتكسر وتحت افضل في سامحتك كده. ايوه سامحناها حبيبتي. مرة بدري كنا حنعصب بس انا ما ادري. وقلت يلا خليني اصحى واسوي نفسي مره مصحصحه وانا على وجهي ابغى انام. اليوم رايحين منطقة اسمها مرمر. المنطقة جميلة وصراحة عليها مدح كثير. سمعت. احنا كلنا اول مرة حنروح نستكشف المكان. سمعت ان المنطقة مرة معروفة بدلافينها يا رب. شاركس. اوريدي تأخرنا. أنا سوري قطعت الكلام بس وجهة نظر. البوت حق قاعد يمشي ايوه مسحينا يستنانا من بدري وقاعدين تفطروا. يلا طب ما نستناكي. يلا أيوة. خيرا تعمل شرا تلقى. يلا بينا. يلا.